ازيك يا استاذ محمد؟ اخبارك كويس؟ الحمد لله تمام. اولا الف سلامه ليك طبعا على موضوع رجلك ده. الله يسلمك. تلعب كوره. الله يسلمك. الحمد لله الله بالسلامه. يخليك، انت نورتنا النهارده والله. الله ينور عليك. الله يخليك. عايز اخد منك شويه معلومات عن حاجه مهمه جدا، الشخير بالنسبه للكبار والصغار، هل بيفرق؟ طبعاً. واسبابه ايه؟ تمام. هو اول حاجه هنتكلم عن الشخير عند الاطفال. وده من اسبابه تضخم مثلا اللوز عند الاطفال، وجود اللحميه. بيبقى الطفل مثلا الام بتلاحظ ان هو بيشخر وهو نايم، بيبقى فاتح بقه. تقول ان صوته فيه خنفان، بيبقى فيه خنفره في الصوت. ده اشهر سبب عند الاطفال، يعني ده السبب الوحيد اللي هو بيبقى موجود عند الاطفال، اللي هو اللوز واللحميه. تمام. لكن عند الكبار بيبقى الشخير اسبابه زياده الوزن رقم واحد. يعني رقم واحد زياده الوزن، رجال وسيدات طبعا في الرجال والسيدات. بتلاقي الوزن زايد، سمك الرقبه نفسه زايد، كل ده بيأثر. في عوامل تانية برضو في الكبار غير زياده الوزن، زي مثلا مشاكل بقى في التنفس عندهم. يعني مثلا عندهم حاجه اسمها تضخم في غضاريف الانف. عندهم حاجه اسمها حاجز انفي، يعني عوجات في الحاجز الانفي في الانف برضو. تمام. لان الهواء ده المفروض ان هو داخل من الانف ومن الفم، ففي عائق بيمنع وصول الهواء للقصبه الهوائيه او للحنجره، اللي هو الحاجز الانفي او الغضاريف في الانف. او تضخم برضو اللوز او اللسان، عرض اللسان من ورا بيبقى عريض جدا، او بيبقى في عنده لسان المزمار برضو متضخم. كل دي اسباب عند الكبار بتخلي الايه، موضوع الشخير زايد عندهم. خلاص. وفي اسباب بتبقى اسباب مركزيه تبع الجهاز العصبي المركزي، بتعمل اضطرابات في النوم. وفي اسباب احنا قلنا ان هي الاسباب اللي هي موجوده، زي الحاجز الانفي، الغضاريف، تضخم اللوز، الكلام ده كله. العلاج في الشخير، في اول حاجه ان احنا بنعمل حاجه اسمها اختبار النوم بالنسبه للكبار. يعني بالنسبه للكبار بنعمل حاجه اسمها اختبار النوم. اختبار النوم دوت بيتعمل عند دكاتره الصدر، ان هم بيتعمل لهم كل حاجه بتتقاس عندهم: الضغط، النبض، ضربات القلب، معدل الاكسجين، التنفس، توقف التنفس اثناء النوم. كل ده بيتقاس للعيان بحيث ان احنا نعرف هو عنده المعدل الشخير ده، هل معدل يعني عالي او متوسط او عالي يعني. بعد كده على اساس الحاجات دي كلها بنحدد العيان. في عيانين ممكن يمشوا على جهاز اسمه سباب. جهاز السباب دوت يعني Continuous Airway Positive Pressure، Positive Airway Pressure، يعني جهاز ضغط اكسجين مستمر. الجهاز ده العيان بيحطه على الفم والانف وهو نايم، بحيث ان هو يعمل ضغط هواء للانسجه، بحيث ما يحصلش انغلاق للانسجه وهو نايم، فما يحصلش اختناق التنفس. بس ده مش حل حلو. بس ده مش حل حلو، لان هو بيضايق العيان. يعني هو دايما بيبقى متضايق ان هو نايم وفي جهاز حاطه بيتنفس بيه، فده طبعا بيخنقه اصلا وهو نايم اكتر. فاحنا احنا مش بنتكلم عن مشكله الشخير بس، احنا بنتكلم عن مشكله ثانيه اسمها انقطاع التنفس. انقطاع التنفس اثناء النوم. يعني في ناس وهي نايمه ممكن يحصل لها حاجه اسمها انقطاع في التنفس، تلاقيه فجاه قام من النوم مخضوض. بالظبط. يعني تلاقيه نايم وفجاه قام من النوم مخنوق، حاسس ان هو كان بيموت. الله ينور عليك. مش بيشخر بس، يعني احنا مش بنتكلم عن موضوع الشخير بس، احنا بنتكلم عن الاختناق او انقطاع التنفس. لان في ناس فعلا ممكن يحصل لها مشاكل خطيره بسبب المواضيع دي. فطبعا اول حاجه زي ما احنا قلنا زياده الوزن. بعد كده في عمليات بقى احنا بنعملها، سواء للاطفال مثلا اللوز واللحميه والحاجات دي اللي هي بيشخروا بسببها، او للكبار اللي احنا قلنا عليه الغضاريف او الحاجز الانفي او عمليات اللوز او الكلام ده كله. بس العمليات دي بترد ولا خلاص ثابته مع مدى الحياه؟ لا، العمليات دي عمرها ما ترد طبعا. خلاص. لان انت بتعمل استئصال للجزء اللي هو عامل له مشكله، اللي هو النسيج اللي هو عامل له مشكله. وتنفس طبيعي بقى بالليل بعد كده؟ بيشخر ويساوي. طبعا بيتنفس كويس جدا. طيب بالنسبه للعمليه دي وقتها بتاخد قد ايه؟ عشان في ناس بتكسل تقول لك هقعد فتره هغيب. لا، هي وقت العمليات بيتراوح بين ساعه، ساعه ونص، ساعتين اقصى عمليه. فتره النقاهه بعد العمليه بتاخد حوالي ممكن من اسبوع ل 10 ايام. وبعد كده بيمارس حياته طبيعي خالص، يعني مفيش اي مشكله. وفي الوقت يعني اجهزه حديثه جدا في مواضيع الغضاريف، زي الكوبليشن، زي الحاجات دي كلها. دلوقتي ممكن نطلع العيان حتى من غير حشو في الانف، يعني العيان ممكن يخرج من العمليه من غير حشو ولا كانه عامل عمليه اصلا. بس ويتنفس عادي ويمارس حياته طبيعي خالص. على طول في نفس التوقيت بعد في العمليه؟ نفس التوقيت يومها، في يوم العمليه. دي افضل طبعا. طبعا هو كل حاجه دلوقتي في الطب بتتقدم. يعني كل حاجه دلوقتي العيان يقول يا دكتور انا عايزك مثلا تعمل لي احسن حاجه وانضف حاجه، خلاص. احنا في مثلا جهاز الكوبليشن بنعمل بيه الغضاريف دلوقتي. تمام. برضه في استئصال اللوز واللحميه بنعملها بجهاز الكوبليشن. فكل الاجهزه دي متقدمه. اللي انا فهمته على قد معلوماتي، يعني ان الاول كان بتنفس من البق بعد العمليه.
على كلامك ده انه هيتنفس بالانف بعد العمليه على طول. بالظبط، وبالتالي ان هو مش هيبقى فاتح بقه وهو نايم، مش هيبقى فيه شخير، هيبقى الدنيا ماشيه ما هيبقاش متضايق في المسار الطبيعي، لان العائق اللي كان بيمنع دخول الهواء من الانف ما عادش فيه عائق دلوقتي. اذناه بالعمليات يعني. شكرا دكتور. عفوا.